مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام. يبارك ربي ويزيدك، يبارك ربي ويزيدك يا خويا الخدام. هيا برا صحة شريبتكم يا سيدي. هذه خدمة bon ما هيش معروفة عندنا بكثرة، لكن هي صنعة من الصنايع يستعملوها في بعض الأماكن. هذه خدمة المناجم. هانو السيد كيفاش يكسر في الأحجار هذا باش يخرج معناتها كيما نقولوا منهم يمكن أحجار كريمة. أوكي يا سيدي، أوكي فيدو، أنو فيدو الذهب السيد. قول انت وين مش يخبي الذهب؟ هيا هو الصندوق، هو عندهم وين يخبيو الذهب، وهيك السلوم يطلع به من المنجم، خاطر عادة يكون تحت الأرض، وهذاك السلوم باش يخرج منه معناتها الفوق. صنعة مصنعة احنا ما عندناش، لكن موجودة في بعض أماكن من العالم موجودة. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزات، اللي دور الناعورة وخويا الخبان. ما ثم صنعة محقورة كلهم عزاز، اللي دور الناعورة وخويا الخباز. واللي ياخذ منك صورة، واللي ياخذ منك صورة ويصنع أفلام.